اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم أنت ربنا، اللهم أنت ربنا، أنت خلقتنا وأنت هديتنا إلى الإسلام، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت المقدم وأنت المؤخر، يا رحيم يا كريم، إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار، وأدخلنا الجنة مع الصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم رب الناس اشف مرضانا ومرضى المسلمين، أذهب البأس رب الناس، أذهب البأس رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لجميع إخواننا وأخواتنا الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم نور قبورهم ووسع قبورهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، يا حي يا قيوم يا غفور رحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت
مستقرا ومقاما ولا تخزنا يوم يبعثون ولا تخزنا يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون. اللهم تقبل دعاءنا وقيامنا وصدقاتنا وتلاوتنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. اللهم ارزقنا تلاوته في آناء الليل وآناء النهار. يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا ودود يا الله، يا غفور يا الله، يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصرهم كنصر يوم البدر والأحزاب. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وفزهم فوزا عظيما وفزهم فوزا عظيما. اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم اخسهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا واجعل عليهم سنين كسني يوسف واجعل عليهم سنين كسني يوسف. اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم دمر ديارهم وفرق جمعهم وشتت شملهم ودمر ديارهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وأراد جهادنا سوءا فاشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. يا رب المجاهدين، يا رب المجاهدين، يا حي يا قيوم. اللهم إنا نعوذ بك من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم لا ترد أيدينا خائبين خاسرين، لا ترد أيدينا خائبين صفرا خاسئين. رب تقبل توبتنا، رب تقبل حوبتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من
قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.